نحن The Coffee Bike بلشنا من شي شهر ونص شهرين. مثل ما شايف ال bike هي معمولة على الغاز، بنقدر نعمل American coffee، بنعمل iced tea، iced coffee، بنعمل Lebanese coffee، بنعمل fresh rose water اللي هو الموارد، كرمال الناس يلي عم تمشى بجبال بيقدروا ياخذوا شيء مسقع او يطلع على بالهم قهوة قبل ما ينزلوا على المينا. نقينا هيدا ال passage بجبال كرمال هيدا الشيء.